ما معنى إثبات أن الله يسمع؟ السمع هو إدراك الأصوات، فما من شيء له صوت في الخلق إلا ويدرك الله تعالى بسمعه جل في علاه ذلك الصوت. لا يخفى عليه شيء من أصوات خلقه في بر ولا في بحر، في قعر ولا في جبل، في سائر أرجاء الكون، فهو الذي أحاط سمعه بالأصوات. ومن حكمته ومن قوته وعظيم شأنه أنه لا تغلطه الأصوات، فهو يسمع الداعي الذي يهتف في دعائه بينه وبين نفسه، ويسمع دعاء الساجد في سجوده، ويسمع أنين المريض في سريره، ويسمع دبيب النمل على الصفات السوداء في الليلة الظلماء، ويسمع صوت الخلق في قعر البحار. كل ذلك قد أحاط به جل في علاه، فلا يشغله سمع عن سمع. سبحانه وبحمده أحاط سمعه الأصوات